راح نبدأ ب5 حبات لايتشي، معلقة صغيرة قشرة ليمون أخضر، 3 معالق مية الليتشي، 5 معالق مانجا. أنا بستخدم المفرز علشان يكون كونسيستنت، بس اختياركم. إذا بدك تستخدموا الفريش زيدوا شوية عسل بعدين. معلقة صغيرة خردل ديجون، ملح رشة، ليمون أخضر حبتين، هذا عصير الليمون ما تحطوا الحبة نفسها، معلقة كبيرة عسل، نص كاسة خل الرز، بعد ما نطبق كل شيء مع بعض نبدأ نخلطها. لما تنخلط شوي بنبدأ نحط عليها زيت الكانولا. هون أنا بحط 1 كاب، إذا بدكم زيادة حطوا زيادة، بس أنا بحفظ هذا السماك اللي أنا بدي إياه. فالمهم هون إنه تحطوا 1 كاب من الزيت شوي شوي. إذا حطيتوها بطريقة سريعة راح يفلت معكم. بعد الزيت بنحط الكزبرة جوا ومندوقها مرتين. ان شاء الله عجبتكم الحلقة الصغيرة هاي بباندورا اكسبرس. هذه الحلقات راح تكون للسلطات، للدريسينجز والشوربات. اذا عجبكم الفيديو بليز اكتبوا لايك. اذا بدكم تشوفوا فيديوهات المستقبل اكتبوا سبسكرايب. نشوفكم على قريب.